دير؟ قول لي قول لي. هم الشبيبة تاعنا مدينة في الجو هذا المكهرب هذايا، مدينة الجبل باش نفطروا برا. طارق ديرها ديرها من طابلة هذه خلعني طابلة عندي طابلة. ال matériel ال matériel ال matériel الحلال. شوفوا الاجواء ما شاء الله، الله يبارك. بس كامل الريح، لانه باش تشوف كي يكون كاين الريح في الجبل ما يكونش كاين الريح من الاخر. كي تكون تلقاها في ال centre باللي كاين الريح مش معناتها بلي تطلع جبل باللي راك راح تلقى الريح. شوف ما شاء الله. فكرة اللي هي مليحة تساعدكم وين في اسمه في الليل، حاجة باينة في الجبل راح تلقى الظلمة. donc هاي وينها فكرة تاع عبد الجليل، انك دير شمعة وراه l'exemple هذاك، هذه دير شمعة هنايا باش تولي مكفيه على الريح وهكذا تشعل في الليل تشوفها تخرج روعه كاع. عبد الجليل وجدنا في الفطور، مع ودرنا عبد الجليل اليوم يا خويا. دير قول لي قول لي ايش معول دير؟ ايش معول دير؟ قولها عاودها عاودها قولها. وش قال طارق؟ وش قال؟ يشوي شلاطه. معليش انا قلت شوي شلاطه بتاع درك تفهم. طارق ما شاء الله expert في الحماس. والسي حبيبنا شاد تشونا وقاعد يخدم. واو واو.